السلام عليكم الاخوان، ça va بخير؟ كلشي مزيان؟ نهار جديد، يوم جديد هنا في ايمي وادار. حنا هنا غادي نديرو واحد الفطور زويون. شوف شوف حكيم ضرب لي على هاد ال partie اللي درت هنا، نضرب لي على هادي البيطه، شتي درت لها هاد الفيديو هذا بحال هكذايا، شتي ودرت هاد فاش غادي ندير هاد الكيكه كتشحر، هي اللهم بارك في الكيكه كتشحر. الفطور ضرب لي على الفطير، يا سلام الله. شوف عوض تفطر في الدار، هز داكشي غادي تفطر فيه في الدار واجي تفطر هنايا في البحر ايمي وادار زويون. ها هو بيضات مسلوقين، زويتنات، كويمات، فريميجات. ها هو لاله كوثر، ضرب لي على لاله كوثر، فرحانة فرحانة لاله كوثر. مزيان، اش كتقولي للجمهور ديالنا؟ كنصحهم بان يجيو لهاد البلاصه. ايه نعم، كنصحهم باش يجيو لهذا. اما كما كتشوفوا لاله خديجة راه كدير لنا الدكيكه، كتشحر لنا في الدكيكه، يا سلام. ضرب لي على الجو ديال البحر كي داير حاتي، يا سلام على الجو كي داير، واش كي داير البحر، يا سلام زويون مبرد. شوف شوف ضرب ضرب. شوف الاخوان، انا كنصحكم قسما بالله، خرجوا شي شوية ودوروا شي شويه، عوض تجلس في الدار السخونيه الصف، الله ما تخرج بنادم يتبرد شي شوية مع الوليدات، يخلق لي السعادة مع لاله كوثر، فهمتي؟ قسما بالله. وحنا اش قلنا؟ قال نضربوا فطيره، من بعد الفطور ان شاء الله غادي نهبطوا للمرسى، غادي نبارطاجيو معكم المرسى ان شاء الله. واحد المريصه صغيرة هنا ديال يمي ودار، نتقداو فيها شي حوت، نضربوا شي شوايه تكون زوينة، ومن بعد نديرو الحوت معنا شي حاجة للدار. شوف ها هي التغيمه ان شاء الله، حنا بدينا، درت واحد نصيص كيكة عمرات. راه خبزه كاين تما. اوف جوج دقه عرفتي زويتنا البلديين هادو، يا سلام. يا سلام. هذا شي parasol، شحال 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 قولي عندنا نديرو نص النهار، ديرها غير نص النهار. لا نديرو غير نص النهار وما غاديش هذاك. جيب.